أيا نفس في أفق الطهر طيري وغني على نغمات الطيور. مع الله تبدو الحياة جنانا. يا سوريا رغم الألم وكل دمعة وكل دم جسر الأمان إيدي على قلبي وانا انسى انينك والعناء واقول يا بايب. الاجواء جميله جدا لكن فيه عندي مو يضيع في الاجواء الجميله هذه. الموضوع يا حبايب يعني كثير من الناس اذا شاف الجو جميل يقول لك والله هذا جو معسل، والثاني إذا شاف الجو جميل يقول لك والله هذا جو ما أبغى أقول لكم لكن أنتم تعرفون، والثالث إذا شاف الجو جميل يقول لك والله هذا جو تكوة بلوت عند البحر. وبعض الناس إذا شاف الجو جميل وغيوم ينزل القزاز ويرفع صوت الأغاني على آخر الشيء ويجلس. طبعا الامر في الواقع وعيانا يعني نشوف اكثر ممكن من هذه الامور. عندي سؤال صح، السؤال ليش لما يصير الجو جميل وغيوم ليش تكثر المعاصي؟ ليه يعني الله عز وجل جمل الجو وزبط الجو لك عشان تتفكر في عظمة الله وتشوف جمال الجميل وتتفكر تشوف سبحان الله ما أجمل الدنيا وهي بدون شمس. كيف الجنة وأصلا ما فيها شمس؟ لا يرون فيها شمسا ولا زمهرير. ما حد منعك إنك تفرح وتنبسط، لا يا أخي انبسط والعب كورة في الأمة لكن بدون حرام، مو شرط أغاني مو شرط. كلتنا لما نفرح بشيء ما نعرف كيف نفرح، نفرح ونعبر بهذا الفرح بمعصية. يعني ممكن دائما نشوف لما ينزل مطر من فرحة المطر وتلقى واحد يفحط، تلقى الواحد من الفرح شرافة صوت الأغاني على آخر شيء، تلقى الواحد يآذي بنات الناس عند البحر. وهذا ليش يا أخي؟ الجو جميل جو جميل، ترى تخرب أمها يا أخي. إيش الله عز وجل يقول وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. أشكر فالمطر نعمة وجمال الجو نعمة والغيوم نعمة والبرد نعمة، هذه كلها نعم اشكرها بالفعل. انك ما يعني زي دحين واحد جاني في الخاص يقول لي تمام يا شيخ الله يجزاك خير ذكرتني بالمعسل، ما لنا الا هو يسلينا يعني هذا ايش نقول له؟ ذا يعني جالس انصح انا يقول لي ذكرتني بالمعسل، حق من اخذ لي المعسل ومح، وأنا أقول له سامحك الله وعفى عنك وعن كل شخص أساء إلي وأسأل الله يجعلني خيرا مما تظنه. لكن كلمة أخيرة وأنا قلتها للأخ، قلت والله إن لم نتأدب مع الله فوق الأرض سيؤدبنا الله تحت الأرض شئت أم. لكن مع هذه الأجواء الجميلة اجعل شعارك حياتي مع الله أجمل.